مرحبا بكم مرة أخرى معنا في هاد الحصة هادي. إذا في الحصة هادي إن شاء الله غنشوفو l'exercice 19. دونك غنشوفو raisonnement par contraposé. deux autres questions. شفنا في l'exercice 18 واحد جوج ديال الأسئلة في raisonnement par contraposé. Maintenant غنشوفو d'autres questions, جوج ديال les questions. Alors هنا قال لك montrer que quel que soit x, y appartenant à إلا كان هادشي ديفيرون دو زيرو هادشي تيكون ديفيرون ديال هذا. دونك حنا شفنا في لا كيسيون في الحصه السابقه بان كيفاش كنديرو فاش يكون عندنا ديفيرون غالبا تنخدمو ريزونمون بار كونترابوزي. الوغ نبداو نجاوبو على السؤال ديالنا. هنا فاش كيكون عندنا كيلكو سوا تنديرو سوا، دونك كنديرو سوا اكس ايكغيك ابارتونون ل ار او كاري لان اكس كاين في ار و اي كاين في ار، دونك عندي كوبل. كنبداو من الثانيه، دونك اون ممكن تبدا بحال هكا ديريكتومون. On a إلا كان x هنا y au carré plus y إلا كان هنا x on a دونك نبداو دائما في الريزونمون بار كونترابوزي كنبداو بالعكس ديال الثانية. العكس لا ليغاسيون ديال الثانية هو إلا كان ديفيرون كيرجع إيكال، يعني غنبدا لا بروبوسيون الثانية العكس ديالها. إلا غنبدا x ديفيرون دو y au carré plus y plus 1 égal x facteur de y au carré plus y plus 1 égale y facteur de x au carré plus x plus 1. هنا وهنا غادي نحاولو دونك نطابقو نوصلو لهادشي، نوصلو ل x y موان زان فاكتور x موان y ايكال 0. إذا شنو غادي نديرو هنا؟ غادي نديرو امبليك. لامبليكاسيون الأولى خاصها تكون في نفس الصراحة، دونك خاصنا نديرو امبليك. ألوغ هنا معنديش ليسباس دونك رجع للسطاب، لامبليكاسيون تكون في السطاب الأول. إذا هنايا الشرط غيعطيني x y au carré plus x fois y plus x égale y x au carré plus x y plus y. أنا نقول لكم فكرة هنا فين باغي نوصلو، باغي نوصلو لهادي. دونك إلا معرفتيش باغي نوصلو للعكس ديال هادي، ملي نطلقو العكس ديال الثانية نوصلو للعكس ديال الأولى. ممكن هنا نخدم بغوية x moins 1 فاكتور x moins y égale 0. دونك إلا شرطتي هادي باش تشوف تقارن ما بين الكتابة هادي والكتابة هادي، من احسن تنشر هذه باش تبان لك الفكره. دونك اذا شرط يعطينا اكس y فوا اكس هي اكس او كاري y، اكس y فوا y هي موان اكس y او كاري، موان 1 فوا اكس هي موان اكس، موان 1 فوا موان y هي بلس y ايكال 0. دونك خصنا نلقاو هاد الفورميل هادي الصراحه. لان شنو ممكن نديرو؟ كنظن فكره قريبه. دونك نختازو اكس y هنا اكس y ونرجعو كلشي لطرف امبليك x y au carré moins جيب معاها هادي موان y x au carré plus x moins y هادي ايكال 0. دونك رجعنا كلشي لطرف. صراحة أنا كنظن الفكرة واضحة. هاد ليكسبرسيون اللي كاينة هنا هي اللي كاينة هنا. ألوغ هاد ليكسبرسيون اللي كاينة هنا هي اللي كاينة هنا. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نعمل هاد ليكسبرسيون هادي. غادي نعمل هاد ليكسبرسيون هادي، دونك نزيد نعمل. دونك إلا زدت عملت هنا غادي ندير امبليك، دونك هنا نعمل اكس y وهنا اكس y. إلا عملتي اكس y شنو غادي يبقى لك هنا؟ غادي يبقى لك y. ممكن تكتبها ديريكتومون تنشر هاديك ليكسبرسيون، ممكن دير تعمل ديريكتومون تنشر في الجنب تكون كار شنو تنشر. ألوغ هنا ممكن نعمل حيت تعمل ساهل، دونك ممكن نديرو. إلا عملتي اكس y هنا عندك y او كاري غادي يبقى لك واحد y هنا. إلا عملتي هنا اكس y هنا y x كاينة عندك x او كاري غادي يبقى لك x. وهنا بلس x موان y بلس x موان y. دابا هنا بلس x موان y وهنا y موان x. دونك فينالمون واخا دونك بلس x موان y ايكال 0. إذا أنا باغي نزيد نعمل، دونك شوف ليكسبرسيون اللي باغي نوصل ليها، باغي نزيد نعمل x موان y. دونك إلا عملت x موان y هنا بلاص x موان y غادي يبقى لي بلس 1. دونك إلا عملت x موان y غادي يبقى لي بلس 1. ولكن هنا شنو غادي يبقى؟ إلا عملت x بلس موان y حيت هنا عملت x موان y هنا كاين y موان x. هذه ملاحظة مهمة فاش تعمل x موان y وهنا عندك y موان x كتبقى لك واحد الموان، حيت هذا مع هذا متقابلين. x موان y راه تساوي موان y موان x، هادو دائما متقابلين. دونك إلا عملتي x موان y غيبقى لك واحد الموان هنا. ما بغيتيش ديرها ديريكتومون ممكن دير بحال هكا، ممكن حتى تقلب هادو دير بحال هكا او تقلب هذا كلشي في الموان، يعني اولا تقلب هادو. دونك دير اكس y مثلا دير واحد موان وتقلب هادو دير اكس موان y بلس اكس موان y وعاد تعمل. دونك مينتون إلا عملتي اكس موان y كاينه هنا
كاينه في هاد لو تيرم وكاينه في هاد لو تيرم. الوغ عملت باكس موان ايكغيك غادي يبقى لك هنا موان اكس ايكغيك، هنا غيبقى لك بلس 1. وعندك حق الضرب لان هنا الى لاحظتو موصلناش ليكسبرسيون اللي باغيين. دونك هنا الى لاحظتو فين وصلنا، شوفو فين وصلنا، وصلنا اكس موان ايكغيك فاكتور ديال موان اكس موان ايكغيك موان زا، ولكن هنا بلس 1 تما وصلنا، هنا عندي موان زا. إذا شنو ممكن ندير؟ ممكن نضرب هادشي في موان زا يبقى نفس الشيء. دونك اكس موان ايكغيك فاكتور إلا ضربت هادشي كامل في موان زا باش نقلب هادشي، أو نعمل بالموان. إلا عملت بالموان شنو غيبقى لي؟ عملت هنا بناقص هنا بناقص غتبقى لي اكس موان ايكغيك، وهنا تخرج بالناقص نعمل بها تخرج هنا غتبقى لي تساوي زيرو. موان حيت واحد العدد كيساوي زيرو موان اكس يساوي زيرو، يعني هادشي كيساوي زيرو، أولا نضرب كلشي في موان زيرو بحال هكا. إذا غيبقى لي هادشي. دونك شنو بينت؟ انطلقت من الاولى من هذه عكس ديال الثانيه وصلت للعكس ديال الاولى. دونك انطلقت من اكس فاكتور y او كاري بلس y بلس 1 تساوي y فاكتور x او كاري بلس x بلس 1. لاحظتوهم متعاكسين، هنا x هنا كيكون لي زيكغيك، هنا y كيكون لي زيكس. ولقيت في الاخر لقيت x موان y فاكتور x موان فاكتور x y موان z égale 0. Donc, par contraposer, إلا كانت عندي هادشي كيامبليكي هادشي، ألوغ العكس ديال هذا كيامبليكي العكس ديال الأولى. Par contraposer, x moins y facteur de xy moins 1 différent de 0 implique la négation ديال الأولى، يعني x facteur y au carré plus y plus 1 différent de y facteur x au carré plus x plus 1. Voilà, donc on a terminé la question l'oula, جاوبنا على la question l'oula. إذا فاش نبغيو نجاوبو على السؤال هذا قلنا نديرو la contraposée. Voilà les étapes اللي درنا. Maintenant, la deuxième question. La deuxième question montrait que quel que soit x, y appartenant R, il a qu'un h différent de. Donc il a qu'un h un h. حتى هنا par contraposé كيفاش غادي نديرو؟ alors هنا par contraposé غادي نديرو حتى هنا soit. Donc soit x, y appartenant R au carré. ونطلقو قلنا بالعكس ديال الثانية، دائما نبقاو نطلقو بالعكس ديال الثانية. On a donc نطلقو بالعكس ديال الثانية x plus y moins xy égale à 1 implique donc خصنا نطلقو بالعكس ديال الثانية ونوصلو للعكس ديال الأولى. إذا قلنا هنا إذا بغينا نبينو هاد لا كيسيون هادي هاد لابليكاسيون خصنا نطلقو بالعكس ديال الثانية اللي هي x plus y moins xy هنا ديفيرون دو 1 ترجع إيكال 1 امبليك العكس ديال الأولى. دونك إلا هنا درت الوسط العكس ديال الأولى غتعطيني x إيكال 1 العكس ديال ديفيرون هي إيكال والعكس ديال A هي O y إيكال 1. دونك خاصني ننطلق من هنا وخصني نوصل لديك لا بروبورسيونالية، ممكن نديرها في الوسط باش تعرف فين خاصك توصل. ألوغ x plus y moins xy إيكال 1 دونك درت تساوي 1 غادي نبقى غادي حتى نوصل تما. شنو ممكن ندير باش نوصل تما؟ نورمالمون هنا الاصل ديال هذه الصراحه ممكن تفهمها بطريقه اخرى. فاش كتكون او هي يعني x موان زان ايكال 0 او y موان زان ايكال 0 هي كتعني برودوي تيساوي 0. الوغ خصنا نوصلو لهادي حيت هادي كتكافئ هادي كتكافئ هادي، يعني الصراحه خصنا هاد ليكسبرسيون هادي نرجعو على هاد الشكل. اذا شنو غادي نديرو؟ غادي نعملو دونك هنا x في هاد 1 غنرجع نجيرو الاولى x موان زان ولا بلس y غادي نعمل y. إلا عملتي ب y هنا غادي يبقى لك 1، إلا عملتي هنا ب y غادي يبقى لك موان x إيكال والجهة الأخرى 1 رجعت للجهة الأخرى يعني يبقى لك 0. وهنا كنظن التعميل حتى هنا باين، هنا عندك 1 موان x وهنا عندك x موان زان. إذا ممكن هنا نخلي x موان زان ونعمل هنا بواحد الموان باش نقلب هادو. دونك إلا عملتي الموان غيبقى لك x موان زان إيكال 0. دونك عملت بالموان، هنا كانت بليس عملت بالموان. implique donc x moins 1 إلا عملتي x moins 1 حيت كاينه هنا وكاينه هنا x moins 1 فاكتور 1 moins y إيكال 0. إلا عملتي x moins 1 هنا غيبقى هنا شحال يبقى 1. إلا عملتي x moins 1 هنا غادي يبقى moins y دونك x moins 1 فاكتور 1 moins y إيكال 0. شنو غادينا في الآخر؟
implique donc x moins 1 فاش يكون produit égale 0 فاش كيكون produit égale 0 كنكتبوا x moins 1 égale 0 ou 1 moins y égale 0 إذا شنو غادي يعطينا هنا x égale 1 ou y égale 1 دونك هنا غنلقيت العكس ديال الاولى دونك شنو بينت انا هنا بينت بان الا كان x plus y moins xy égale 1 implique x égale 1 ou y égale 1 استعملت الريزونمون ديريكت نضرب من هنا وصلت لهنا شنو غادي نقول دابا دونك par contraposé شنو بينت par contraposé إلا كان العكس ديال الأولى دونك إلا كان x différent de 1 et y différent de 1 العكس ديال الثانية implique العكس ديال الأولى اللي هو x plus y moins xy différent de 1 voilà donc on a terminé cet exercice merci de votre attention نتلاقاو إن شاء الله في الحصص الجاية merci